سلام حبيباتي، مرحبا بكم، صحة فطوركم ورمضان كريم. جيت اليوم ندير معاكم cuisses تاع dinde حمرته في الكوكوت، جا واحد البنه فيه ما شاء الله. قدمته مع روز. نروحوا المقادير. بسم الله. واش عندي؟ عندي cuisses تاع dinde كما سبقت وقلت. اما بالنسبة للتوابل واش عندي؟ عندي سنينه تاع توم، عندي كاري دجاج، عندي ماجي، الملح، كمون، وشوية فلفل كحل، ملعقة من la moutarde، وحبه بصل باش نقلي بها في الكوكوت. ندرس هذاك الثوم مع les épices كي يتميكسا كامل، نزيد له ملعقة من la moutarde، ونجيب سكين يكون قاطع، ماشي كيما السكين تاعي اللي انا نقطعه هو يرجع للور. نفتحوا هذاك ال cuisse كامل باش كي نتبلوه يجي بنين حتى للداخل. شغل كنت مضاربة انا ويا صراحة، داك الموس ما حبش يقطع لي. المهم بدلته. نتوما كي تجوا باش تقطعوا ان شاء الله جيبوا موس الله يكون قاطع. قعدت متضاربة انا وياه. المهم جبت موس واحد اخر وفتحت هذاك ال cuisse تاعي مليح باش ندخل فيها les épices والثوم، يعني نكهو ال cuisse باش يجينا بنين. نعاود نرجع للتتبيله تاعي، زدت لها شوية زيت، وكما سبقت وقلت نديروا لها ملعقة من la moutarde. نخلطوا مليح هذيك الدرسه، فيها واحد البنه راهي تشاهي. نخلطوها مليح وندهنوا بها كامل هذاك ال cuisse، ونسيو هذوك من الفتحات اللي درناهم ندخلو فيهم هذاك الثوم والموطارد، يعني العقدة تاعنا ندخلوها كامل في هذاك ال cuisse باش يجينا بنين. صراحة جا ما شاء الله، جا بزاف بنين. نقدروا نديرو بالدجاج normal، ماشي شرط يكون عندنا هكا تاع dinde ولا باللحم ثاني كيجي بزاف بنين. درتو في الكوكوت طابلي بالخف، وجد بالخف، ما داليش ما بربع ساعة طياب. كما كتشوفوا دهنتو مليح. انا درت استعملت يدي، طبعا اللي ما يحبش يستعمل يدو يدير بال pinceau ولا يدير gant، لكم الاختيار. انا نحب نتوشي بيدي باش نحس التتبيله ولا المهم الحاجة اللي نحب نديرها نحب نتوشيها بيدي باش نعرف روحي واش راني ندير صراحة. نجيب لهنايا كوكوت نفرغ فيها هذيك الحبة تاع البصل. نتوما طبعا لا حبيتو داك ال cuisse تخليوه في ديك la marinade حتى ربع ساعة ولا ساعة، لكم الاختيار. انا كان عندي جايزني الوقت، حطيت ديك الحبة تاع البصل في الكوكوت، وهذيك التتبيله اللي بقات لي زدتها معاها، ضفت لها ملعقة عسل، نديرو الزيت، ما تكثروش البنات الملح parce que انا دايرين في الثوم الملح، وزدت لها ملعقة خل. الملح ونأكد ونعاود، انا هذا رمضان رجعت بزاف نملح الماكلة، surtout كي ندير بالاجبان، يعني بالفرامج، كي نزيد يعني كي ندوزن ونزيد نحط الفرماج تجي مزية. راجلي مسكين ما يهدرش، يعني شوية جايزة الملوحيه، ماشي مالحة بزاف، mais اللي عنده la tension ما ننصحوش يكثر الملح. لهنا ال cuisse جاني شوية كبير، رحت كسرت له غير العظم تاعو، وبعد ما تقلى لي هذاك البصل والثوم عاود حطيت ال cuisse تاعي اللي تقلى لي مليح، نقليوه قبل ومن بعد نضيفوا له من حوالي نصف فنجان ماء، parce que نسحق انا la sauce باش نسقي بها les frites. انا نموت على دي la sauce بالبطاطا مقلية، ولا نسقو بها الروز parce que انا قدمته مع الروز. هاي ليك لهنايا في نفس وين درست هذاك الثوم اللي درت فيه الدرسه، درت منه غير شوية تاع ماء وفرغتها في طنجره واحدة اخرى ولا في كوكوت ولا فاش تحبوا نتوما ديروا. درت لهنا la margarine دابت وضفت عليها فنجان تاع vermicelle. كي تقلات لي مليح دات لديك la couleur ال marron، زدت لها كاس تاع روز. طبعا نتوما كل واحد يدير على حسب العائلة تاعو. انا يا روز والله يبارك بقالي عفوا كاس وبقالي. كما كتشوفوا درت نصف مكعب جامبو، درت كاري دجاج، درت واسمو كركم وذوق تاع الشاورما، درت زوج سنينات توم وحبه بصل صغيرة قطعتها صغيور، وعاود خليتهم تقلاو مليح الروز وال vermicelle تقلاو مليح. ومن بعد ضفت لهم زوج كيسان ماء، كيما نعرفوا الرز يسحق كل كاس عليه زوج. درت له هنايا زوج كيسان ماء ونقصت له كامل. وخليته يطيب في غرضه. حليت على الكوكوط، هاي لك ال cuisses طاب ما شاء الله، اللحم راهو يشهي، شهيتكم في الجنه. هذيك la sauce نحيتها فرغتها، وهاوليك الرز تاعي لهنايا هاوليك طاب. هذيك la sauce نحيتها فرغتها، وهذاك ال cuisses عاود رجعته في الكوكوط هذيك التحميره الشابه. والرز تاعي لهنا هاوليك نقدم فيه، يعني نحط فيه في صحن التقديم. انا قدمته مع جوز واللوز، حمصت شوية جوز ولوز، جا ما شاء الله، جا بزاف هايل. ننصحكم ان شاء الله تجربوه البنات. نسقيو هذيك la sauce اللي احتفظت بها، نسقو بها les frites والرز. نجيو لهنا نشبحو بهذاك الجوز واللوز. اللي حب يدير زبيب يدير زبيب، انا راجلي ما يحبش الزبيب، alors ما درتش زبيب، درت غير المكسرات. ونحطو هذاك ال cuisses من فوقها، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. ونروحو مباشرة نحطوه فوق la table باش نتعشاو به، نفطروا به. هذا هو الطبق تاعي تاع نهار اليوم، جا ما شاء الله، جا شهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. الروز جا ما شاء الله، جا مزربع. هذا هو la vidéo تاعي تاع نهار اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم. نتلاقاو في فيديو اخر، مع السلامة.